Salut les belles et les beaux، معكم ازا من قناة ازاماتي. اليوم جينا فيديو جديد، وهاد المرة مشينا لمطعم سوري بلاد الشام وخديت من عندهم crispy دجاج ومهلبيه، نجربوها together. المهم كما كتشوفوا هنايا في الورقه، ما عرفتش كتبان مزيان ولا لا، crispy دجاج داير 55 درهم ومهلبيه دايرة 15. نمشيو لل testing، نمشيو لل unboxing هو الاول. Voilà، وهذا sachet ديالنا وغادي نفتحوه كاملين ونشوفوا شنو كاين وكيفاش présent او لينا كلشي. على بركة الله. مزيان. Et voilà، هادي غتكون مهلبية. صراحة jamais ذقتها، je sais pas كيفاش غادي يكون المذاق ديالها. تتبان زوينة وما نعرف فيها la crème. اوه ناقص ليا نوريها لكم، خفت. المهم ما لقيتش كي ندير نوريها لكم التخوى. هذا جيب لي شي بلاطو. هذا العيش، voilà جوجات، و les frites. ال box كيبان كبير. وقعت واحد l'accident، طاح ليا الدجاج في المايونيز. Voilà، هاد الدجاجة طارت من هنا لهنا، عمرت بالمايونيز. ندوقها. Vraiment زوين. مشيت نيشان المرحلة ديال testing بلا ما نقولها، قدرتش نتسنى. صراحة زوين مع داك المايونيز، وكنظن هما تيقولوا ليه الثوميه حيت تيكون غالب عليها المذاق ديال الثومه. فرحانة. واحد الغلط صغير دارو، ما عطاونيش باش ناكل سلطه، donc غنمشي نجيب فرشيطه. دابا غادي نمشيو ندوقو ال salade. كنظن هاد السلطة هادي فيها خيزو و مكور، ما عرفتش كل بلايص شنو تيقولوا لي، المهم حنايا تنقولوا مكور. زوين. Voilà، عاد cornichons. وعطنيني اطول خياره كاينه في التاريخ. شحال طويلة. ومطيشه ما عنديش الخضر باش ناكلها. ندوقو les frites ديالهم. زوين. دابا العيش، ناخدو العيش، غنديرو شوية ديال الدجاج مع المايونيز وسلطة. تخبى عليا كلشي. Vraiment زوين. صراحة مذاقهم زوين، انا تنحماق على ديك التوميه كتعجبني. دجاج واعر دايرين فيه نسمه ديال القزبور، حيديه الريحة ديال الدجاج كاع كتحس بيه فيه واحد le goût زوين فاش كتخلطو مع ديك التومه vraiment زوين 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 زوين. المهم مهلبية ولا ما عرفتش سميتها، ما نساوش عطاوني معلقه ماشي بحال ال salade، نساو ما عطاونيش fourchette. عندك واخا صراحة انا ما عنديش مع هادشي تيكون كيتحرك بحال الفلوق. mais ندوق. ما سرطوبس vraiment، ما عنديش مع هادشي انا. الذوق انت تعطي your point، ما يمكنش لي انا ما تيعجبونيش كاملين en général، donc داك المذاق غا سرطو، donc ما يمكنش ليا نعطي point وانا اصلا ما تيعجبونيش. ذوق وقول لي شنو هي your point. عجباتك؟ وهضر. زوينه. عجباتك؟ بحال فيها ال sirop. داك ال sirop ديال الابيض ديال الكعبه. لا. لا، بحال فيها داك ال sirop. ال sirop سميتو بغيفان ولا ما سميتو ديال الكحبه ديال الليمون، بحال داك الشيء. انا ما عجبتنيش في مره. ما عجبتكش؟ انت انا سرطها غير بزز، ولكن انت دقتي غير من الجهه اللي فيها الكريم، دوق من الجهه اللي فيها هذا وهذا. الا كنتي قادره، ما كنتيش قادر بلاش. Voilà، دوق غير شويه، la même chose ياك. المهم بسلامه الكحبه، داويتها دابا. الدواء ديال الكحبه. مره نهائيا. Donc بجوجنا ما عجبتناش، c'est dommage. تقدر تعجب واحد اخر، ما نقدرش نحكم عليها انا. اصلا هذا الشيء تيكون كما قلت لكم في الاول فحال flan، I don't like، donc ما نقدرش نوطي هذه. انت شحال تعطي هذه في المية؟ في المية من 1 ل 10 عطي هذه شحال؟ خصها تكون كتعجبني باش نوطيها. ما انت ما عجباتكش؟ حتى انا ما عجبتنيش، donc ما نوطيوهاش كاع. غنوطي الدجاج. فايت واكل بزاف المرات بحالها زوينين، ولكن هذه جاتني بحال فيها ال sirop ما زويناش. يقدر يكون فيها شي goût هو اللي مخسرها. انا هذاك الشيء اصلا تيكون هكاك بحال flan، ما عنديش معاه. Alors غنمشيو تنقيط نوطيوها. صراحه الدجاج زوين، vraiment زوين، فيه واحد le goût فاش كتخلطو مع ديك الثومه، وهو اصلا فيه المذاق ديال القزبر، هداكشي كيعطي واحد le goût زوين. Donc ما غاديش نقول بان الماكله ناقصه، non، الماكله زوينه بالنسبه للدجاج. اما بالنسبه لهاد المهلبيه راه ما عرفتش سميتها، انا ما عجبتنيش، هو ما عجبتوش، donc ما عرفتش، يقدر واحد اخر تعجبو، donc ما غاديش نعطيها. انا اصلا ما تعجبنيش هاد النوع ديال الحاله، donc غنعطيهم 7 من 10. وهنايا غادي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنساوش كيف العاده خليو التعليق ديالكم لتحت، واي حاجه بانت لكم ماشي هي ديك ولا زوينه خليوها لتحت، والبلايص اللي نتوما تتعرفوا يقدروا يكونوا زوينين نقدر ناخذ منهم ماكله ونتيستيها. وغنكون وصلنا لنهايه الفيديو. كيف العاده ما تنساوش like، subscribe و share، وتهلاو في راسكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. Bye bye.